كارثة كارثة الريال مدريد، شوهتنا شوهتنا اخوتي، شوهتنا الريال مدريد. اليوم كنا تنشجعوها، ولكن اليوم برشلونة تسيفت كما كتشوفوا 4-0 او ما كملتش الماتش. انا يعني خرجت من الدقيقة 80، خرجت انا ملي ماركا الهدف الرابع خرجت، لان خوتي هادشي راه ما شوف هي المنطق، بلا ما تقول لي هضر على هادي ولا على هضر على هادي، حنا كنهضروا في المنطق الكروي، حنا كنحبوا الرياضة. انا ولد الرياضة، دوزت 8 سنين ديال ال faux contact، وتلعبت كره القدم في الشارع، لعبت مع الدراري. انا كرياضي تنقول الراي ديالي كمشجع ريال مدريد. نسى ليا داك الشيء، لا غلاء الاسعار، تبقى تقول لي دوي هكا دوي هكا، تدوي ليا على الخاوي. راه كاين شي وحدين تينتقدوا في الكومونتيرات، راه تنشوف الكومونتيرات. بالنسبة ما تنساش تخلي like للفيديو، اول حاجة باش تشجعنا، حنا راه قلبنا بيض الحمد لله، قلبنا بيض راه ما فين. الريال مدريد اخوتي خسرات ب 4-0، بزاف بزاف اخوتي بزاف، 4-0، خسارة ب 4-0 يعني مذهلة اخوتي. ما كنتش منتظر هادشي، وانا كنت طلع لي الدم. كان كريالي وعاشق الريال مدريد، وتنبغي ابراهيم دياز. ابراهيم دياز هو اللي عجبني، تنبغي يلعب، ما كرهتوش يلعب رسمي، ولكن مع الاصابة دخل حتى للشوط الثاني. للاسف خسارة ريال مدريد امام برشلونة 4-0.